علاش. وملي تقدمنا عند الوكيل نكرني، قال لهم لا ماشي انا. ايوا صافي الحبس ضرب فيها 4 سنين. و déjà فاش كنت انا وياه كنا مصاحبين وداك الشيء كنا زعما نصيحة الدراري، فوتوا عليكم القاصرات. شفتي؟ آه والله. دابا هي راك دابا انت كانت عندك 16 ولكن انت كنتي باغا، واخا mineure كنتي باغا. كنت باغا حيت كان كيقول لي غنتزوج بيك وانا غنديك وما كاينش غنديك من غيري، فهمتي؟ داك العقل ديال الصغر وانا كنت ثايقه فيه. العقل ديال الصغر، ولكن الكوا كيتعرفوا ماشي مع بعض. المهم بصح عندك الصح والله، déjà كنتسنت اللايفات ديالك كاع اللي كتقولي كنوقفوا عليه. واخا، شحال الوقت من وراها؟ كوالا، بلاتي تاني مع هاد البنات ونعيط لك انا كاع هنايا. بلاتي بلاتي كوالا، كتبي لي ال compte ديالك هنا، شنو هو ال compte ديالك؟ ايوا كملي، شحال داز الوقت من مورا ما كملتي مع هاد السيد وصيفطتيه للحبس؟ شحال الوقت وتزوجتي؟ تزوجت في الباك ديالي، دازت 3 سنين. والعريس كان عارف القصة ديالك مع الاخر؟ لا، العريس كيجينا من la famille، ديك ريحه اللحمة في الشاقة. فراسو ولا فراسوش؟ لا، درت خيط بكاره في الرباط، المهم. الدراري مزيانه فيكم كامل، هذا ما تستاهل، شي كيضحك على شي وشي كيضحك على شي وصافي. المهم ماما هي اللي وقفت معايا، خوتي الدراري ما فراسهم حتى شي حاجه. واخا وصلتوا للحبس وداك الشيء وخوتك وصلنا فراسهم؟ للحبس، وصلنا لكل شيء، وماما اللي وقفت معايا وخوتي، عندي ثلاثة تاع الدراري وخوتي ما تقول الخبر حتى شي حاجه. المهم الا سولوك واش تيقولوا لهم سبحان الله غير الاصوات لا ماشي متشابهه. انا، ماشي انا. صافي. لا لا، شكون هي ماما؟ انا نعرفها. القاد دابا القانون، واخا تكون هي باغا عندها، واخا تكون عندها 17، واخا تكون 18 قل يومين، قانونيا سميتها قاصر غيضرب الحبس. 18 قل يومين و 18 قل نهار سميتها قاصر، ضرب فيها الحبس. donc الدراري فوتوا عليكم القاصرات، وملي تقول لك لا انا ماشي قاصرة قول تعطيك la carte. الدراري جمعوا راسكم، la carte، ما تبقاوش تحشموا، وريني la carte. وهذه طرات غير مؤخرا، شكون كنعاودها ليا؟ شي واحد من الدراري يمكن ديال تيك توك عاودوها ليا، ديال غير مؤخرا خارجه معاه البنت، واش شي دراري عاودوها ليا؟ المهم شي واحد عاودها ليا، خارجه مع الدري، قالوا لي في الزنقة هذيك راه يلاه عندها شي 14 ولا 15 وقالت لي انا عندي 19. زيدي كملي. المهم تزوجت، درت العرس، كل شيء دازت الليلة بخير، خرج السروال بخير، كل شيء هو هذا. انتم باقيين كتخرجوا السروال؟ اه، خرجوا السروال، عائلته كيموتوا على الدم، كانوا ليا في الطباق والدقيقيه والفلوس. هكاك في كواره؟ اه، واحد الحالة سكت وانا حشمت حشمت وخوتي فرحانين. سمعي خونا خرج صافي، خرج من الحبس، انا ديك الساعة مزوجه، انا راه كنت بعيدة على وجده بزاف. ايوا زيدي. بعيدة واحد ما تقوليش les détails. المهم بعيده، خونا خرج من الحبس ومشى تيقلب عليا وعرفني ديما تزوجت، وجات للمدينة اللي انا فيها وصلت لراجلي التصاور، ودابا التصاور اللي كنت كنتصور. وانا حسيت بك كنتي شرموله كديري مع التصاور ديال هذيك ها. ولا تصور عريانه، ولا تصور في البيت اصاحبتي، عرفتي واحد التصاور باينة ماشي باينة ماشي بنت. صيفط لهم راجلي، جا عندي قال لي شنو هذا الشيء؟ قلت لي لا وراه ما كانت شي حاجة وانت اللي تخرجتي السروال وهذا الشيء كامل. هو ضرب لي الطرول البندير في العائله. راجلك؟ البندير، قالها راجلي، قالها لماما، قالها لخوتي، قالها لكلشي، شواني واحد الشوهه. والحمار ما طرديش مول الحبس اللي شراها لك؟ لا، وفين نوصلوا صاحبتي؟ فين نوصلوا صافي. ماشي اول مرة نسمع شي حاجة هكا، ماشي اول مرة نسمع شي حاجة هكا. فاش صيفط لي التصاور راجلي مشى تيقولها لدارنا، ماما بقات تتغوز حيحات، قالت لي انت هي اللي قحبه، انت اللي كنت مصوره معاه، قالت لي حنا ربيناه وهو خرج وشوفي شنو دار لك. صافي انا وراجلي وقفنا على الطلاق، ودابا انا علاش تزوجت به اصلا؟ حيت هو كاين في الطاليان. كنتي باغا قال تمشي. لي انا الاوراق وداك الشيء وغادي يديني، تزوجت على الطمع، قال لك. ولكن نيتك مقوده وضحك عليه من الاول، ما غيتسخرش لك في هادشي. ما صدقاتش ليا. ايوا خذي contrat، سيري شري contrat ديال ال fraise ولا ديال البنان وسيري. ما عرفتش علاش قلت هكا. الله، المهم طلقت انا وياه، رجعت لوجده. قال لك تعطينا العنوان، والله يمك تقول ما هي مسحي ال live كنمسح حتى وزه. صافي ما عندي ما ندير، ما عندي بهم غرض، صافي. ايوا كملي. دابا صافي خويت، دابا حاليا دابا خويت وجده، خويت كلشي، والخونا باقي تابعني اليومين هذا، وقف لي طريقي في كلشي اللي خاصك تمشي لمراكش، خاصك تمشي لطنجه، خاصك ومشيت لكازا، مشيت لكازا تبعني في كازا، مشيت للرباط. ولكن كيتبعك، داير لك GPS؟ لا، دابا هو كيدوي مع شي وحده من la famille ديالي، انا مازال ما عرفتهاش شكون هي اليوم هذا. اذا خاصك ما تبقايش، مثلا دابا انت تكوني غادا لمراكش، ملي تدوي مع دارك نقول لهم انا غادا الصويره. ماما دابا هو المشكل اللي عندي، هو باقي تابعني في حياتي. ولكن encore une fois تابعك في حياتك، انت اللي عاطيه السلك باش شاد معاك السون. ما كنهضرش معاه، ما كنهضر معاه لا في التليفون لا. واخا، دابا اذا انت ما قلتيش للعائلة ديالك شنو هو programme ك، منين غادي؟ لا ما يمكنش، كتمشي معايا ماما، كتمشي معايا بحال دابا مثلا ملي كنت غادا لكازا كنت في المعاريف، جات معايا ماما هي. الزنقه les Oliviers، الموبل هذاك اللي حدا ماكدو، طابق 6. لا ما بقيتش تما، داكشي علاش كنعطي التفاصيل، ما بقيتش دابا تما. كتمشي معايا ماما، هي اللي كتهضر مع المرا اللي غنكري ليا، يعني كنكري عندها. امك خاصها تسد فمها. كنمشيو، ماما كتبقى كتقول لبنات خالاتي وداكشي، والهضره تبقى كدور. donc كاينه شي طوبة كتوصل الهضره. انا بغيت نعرف شكون هي هذه عشان خرج لي في حياتي، قسما بالله. خدمت في واحد الصالون في الرباط، جات هو. الصالون سميتو هاربوري. كنت غادي ندخل نخدم في واحد ال site وانا نحشم. كنت غادي ندخل نخدم. تخدمي ديري ولا كيديري؟ لا، عرفتي ولا ما عرفتي؟ عرفتو، انت كتقلبي على الحبس، ما عرفتش علاش شميتها. علاش؟ على ما عاودش تقولوا البوليس كيلقاو هاد الخليات هادو ديال، حيت دابا انت باش تدخلي لدوك les sites ديما كيخصك القواده اللي سميتو حكا سميتو السمسار، هادشي فيه السماسريه وديما كيشدوا السماسريه. لا انا كنت غادي تدخلني صاحبتي حيت déjà هي خدامه. مالك على هادشي؟ وجمعت العاق، جمعت الفلوس، شحال وانا خدامه ما جمعت درهم. ايوا خدمي وبدي تجمعي يدك. انت كتقلبي على راسك، انت كتشمي ريحه، عرفتي طريقك مشوكه. لا لا، دايرة عقلي وحده. لا لا، ما عندك العقل اوهو. لا، هو اللي خرج لي في. زعما. لا، انت اللي خارجه راسك لحياتك، عندك عقلية قحبانيه وعندك شوية د l'avance، هادشي ما غيديك فيه. دابا انت اللي غتشدي. لا لا، الله يستر. ايوا جمعي راسك، فوتي عليك داكشي. يسحب لا، ما عندي. عاود خدمت دابا انت غيسحب les applications ساهلين. واحد البنت كانت عاودت لي على هادشي ديال les applications، اي خراي من شي قنت من شي بلاد كيطلع معاك يقول لك هلا قحبه، من وين انت؟ اشوف سك يا قحبه تفويه، يلا ديري هادشي بغيت نقول اللي بغيتك ديري، وكيصيفطك فلوس. إيه، هادي عاودت لي البنت، دارت الفلوس وشرات الدار وداك الشيء، وبقات معقدة في ايامها، كتبقى داك الشيء كامل اللي خطير. قالت لك كتشوفي بالطلبات ديال كل واحد، داك الشيء كيخلع. وحده جايبه اختها الصغيرة كتشطح عليهم، وحده كتزيك، وحده كتصور ما كتشقى في الدار. عرفتي شي حوايج عاودوا لي، راه داك الشيء كيخلع، ما عندك ما دير بداك المجال، انا كنقولها لك. لا، انا دابا غير صاحبتي هي اللي كانت خدامه وكانت كتعاود ليا، فهمتي؟ وداك الشيء كنت كنزعم، ولكن انا نرجع للور. رجع الله، الله يرضي عليك، وداك الشيء اللي كتعرفي تخدميه. خدمتي صافي. ايوا نمي من خدمتك. شنو غندير مع خونا ماي؟ اختي، ما خاصوش يبقى عارف فين كاين انت. كيتبعني، شنو غندير؟ البوليس، commissariat. نعاودو من الاول؟ bien sûr. حيت دابا هو اللي طلقني على راجلي، ما صراحة كنت مزوجه، كنت بخير. ايوا بخير با بخير، انت داخله بنيه في شكل ونيتك ما كانش مزيانه وما كملتش لك سيدي ربي، ماشي مشكل.